ادري صفاء شبيش تبكين. تعاي تعاي وسولفي لي. تعاي عمي، تعاي فهميني، ما يخالف، تعاي يلا منتظرك، بس تعالي. وين صارت هاي؟ غير تجي. انا اليوم العب لعب، انا ما اسكت. علاوي. يا علاوي. ستار، أنا خير، جيت مظلومة. هادي. علاوي علاوي، انا مظلومه. ما عاد الامتحان مالك، ادري بيك. لا يا امتحان. انا شاطره بالمدرسه، جبت معدل 5. نعمه، شاش بيك؟ انا مواهبي اندفنت علاوي. وين؟ لا مو ها وين؟ انا مواهبي مدفونه، انا اعرف اشعر، اعرف اطبخ، اعرف ارسم، انا مثل الطماطم وين ما تحط مرهم، حتى انا اعلاميه. طلعت هذا هو صيادي صار اعلامي. قال ليش ما تنضمين لفريق حسين الخراساني؟ منو هذا حسين الخرساني؟ وين؟ من البصره، من الفاو. الولد عنده فريق متكامل يدعم الطاقات الشبابيه ويطورها وينميها ويسويك نجم، وللشباب وللبنات. شاش منتظر يا حظي؟ دطني رقم. اعطيك رقمه. إيه. وعنده group وتقدرين حتى تنضافين وياهم. Group بكل مواقع.